try to be brave and courageous in those moments and use the platform. We are very blessed to have an incredible platform, especially football around the world, and a lot of people are listening to you. So it's great. It's amazing that they're using it. المهم كيف ما شفتوا هذه هي الضيفه ديالنا الجديده. انا وعد بالله من قول انا من دائما كنحماق على شي حاجة سميتها القطط، كنموت في القطط. القصة ديالي وما هي مع القطط هو انها كانت عندي قطة كنت مسمياها نوار، كانت في الكحل، كانت الصراحة مونساني لواحد الدرجة اللي ما يمكنش. كنت كنحماق عليها. شي حاجة اللي واخا نبغي نوصفها ما يمكنش انني نوصفها بحال الواقع. وكانت للاسف جات فترة التزاوج، وكانت جات يعني الفترة ديال التزاوج ديالو، وكنت بحال الحمقى كنقلب على القطوط، كندور كنجيب لها القطوط، وتا شي قط يعني ما عرفتش واش ما كانش كيكون حتى هو في ديك الفترة ديالو. المهم كانوا كيمتنعوا منعا كليا انهم يقربوا ليلا. صافي يعني كانت جات المرحلة الاولى، الفترة الاولى، ومشات لها ودوزت واحد اسبوع، وجات يعني الفترة الثانية. انا في هذيك الفترة صافي ما بقيتش قادرة انني نتحمل هذوك الغوات ديالها وهذاك الزكا ديالها وهذيك الروينه ديالها. هزيتها حطيتها حدا الباب الدار، قلت لها سير ودبر على راسك واجي عندي للدار. المهم من بعد بقيت كنقلب عليها ما لقيتهاش، انا وراجلي كنقلبوا المدينة كاملة ولا عندها اثر، حتى جاني الخبر بانها ميته. انا في ديك اللحظة مشيت ما متيقاش، كنقول يا ربي ما تكونش هي، ولكن باش عرفت انا بالسلسلة ديالها، وكنت عامله لها واحد الصباغه حمراء في الظفر ديال يدها ودرجلها. وهنالك كانت الصدمة اللي بقات يعني ملازمه معايا، هذيك الصدمة لمدة ديال شهور. ما نكذبش عليكم، راه انا ما قدرتش ننساها. وإلا شفتوا الفيديوهات ديالي السابقة اللي كيف عاد بديت القناة راه تلقاوها معايا، وكنت كنهضر معاها في الفيديوهات ديالي، كنكون كنصور كنقول لها واش حتى انت هي كانت مولفه يعني مبليه بانني الا كنت كنصور تجي حدايا تبقى تشوف هي في الكاميرا، وكنت كنبقى نقول لها جيتي تصور حتى انت باغية تصور معايا فيديو، يعني راه شوفوا غير الفيديوهات كنقول لكم رجعوا للارشيف راه تشوفوها معايا. المهم بقيت مصدومة الصراحة يعني مده طويلة، داها راجلي دفنا. المهم حتى دوزت واحد المرحلة اللي جبت فيها كحلوش، حتى هو راه معايا في الفيديوهات، كيفطر معايا كياكل معايا من طبسيل واحد. هذا الفيديو هذا راه كنقول لكم رجعوا للفيديوهات غادي تلقاو الدليل على الهضرة اللي كنقول انا دابا. كنت لقيته باقي صغير وتا هو كحل، انا شفتو رميت البسطام ديالي وبقيت كنبكي، هزيتو وعنقته. يعني انا في ديك اللحظة شفت فيها القطة ديالي اللي ماتت، يعني انا شفت في هذيك القطة ديالي اللي ماتت. جبتو حتى هو ربيتو، المهم كيبقى يعني ديتو عملت له الجلبه ديالو ال vaccin الامور كذا، حتى هو كنت حطيته مع الذكر ماشي هو بحال الانثى، غير باش تكونوا عارفين. الناس اللي مربيين القطوط ومبليين بالقطوط هما اللي غادي يعرفوا الفرق بيناتهم، فرق شاسع ما بين القط الانثى والقط ذكر. سبحان الله بحال البشر بحال بنادم، حتى بنادم عاوتاني اطفال صغار بنات ماشي هما الاطفال يعني اطفال بصفة عامة اولا بنادم، حنا ما نقولوش الاطفال، البنادم يعني شخص بنادم بصفة يعني ذكر ماشي هو الانثى. الانثى عندها مميزات والذكر عنده مميزات، وكل واحد وتصرفاته وطبيعته وزيدو زيدو زيدو زيد. المهم كنت حطيته حدا الباب، كنت فاتحة الباب ما عارف فين مشى، دلع. بقيت عاوتاني صافي حلفت ما باقي نشوف شي قط ولا ندور بالقطوط. حتى لواحد النهار قلت انا مولفه بالقطوط، انا القطوط كيعملوا لي طاقة ايجابية في الدار، كيحيدوا عليا بزاف ديال الاشياء نفسية. صافي بقيت كنقول انا النهار اللي كنربي شي قط هنربي قطة انثى، وملي نبغي نربي شي قط ما نربيهش كحل. صافي نوار ماتت الله يرحمها، ما بقاش نجيب يعني نبقى يعني مرتبطة بها لدرجة انني كيخصني نشوف بحالها. حتى اليوم سبحان الله، سبحانك يا جليل ويا قدير، خارجه غير نجيب البيض. المهم اصحاباتي، اللي بغيت نقول لكم بانني انا واحد الانسانة اللي مبليه بالقطوط لواحد الدرجة اللي ما يمكنش. قلت لكم الاخر هرب. دابا مهم جبرت هذا كتشوف فيا دايرة انثى اختي عندك الضخ. سلم عليهم، قول لهم bye bye، قول لهم سلام، قول لهم سلام. غسلت لها البنات بواحد الشامبوان déjà ديال الحشرات، غير عملت لها هذاك الشامبوان كاملين بقاو كيعملوا بريو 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 بريو. المهم رجعتها فليته يا البنات. وانا اصلا عندي les produits ديال هذا الشيء هذا، يعني كانوا عندي الادوية داكشي ديال كحلوش. شوفي فين الناس، كان عندي داكشي ديال كحلوش، هو اللي استخدمته دابا، هو اللي استخدمته لهادي، سميتها كلارا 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 كلارا. فيها ديك الريحة ديال ديك الشامبوان، بحال فيه بحال واحد الريحة هي الدواء. هربت. المهم قلت لكم انا راه مولفه بالقطط. دابا جبت هادي، عاودي الا شفتوا في الفيديوهات ديالي اللي قبل راه غادي تشوفوني واحد القطعة عاوتاني راه عامله فيه لقد تم انقاذه. كنت نقطو عاوتاني من الزنقه، كان عنده واحد اللعيبة هنايا داخله له في نيفو، ايوا نقطو. كتحرك لي التليفون. فهمتوا كيفاش؟ يعني انا المهم بليا بالقطوط. شوفوا الفيديوهات ديالي اللي قبل وغتعرفوا الموضوع الى اين يذهب. اليوم واخيرا جبت القطة سميناها كلارا. انا كنحماق على القطوط، كيعملوا لي طاقة ايجابية في الدار، كيبدلوا لي ال moral ديالي، واخا كنكون معصبة ما كنبقاش معصبة. انا يكفيني انني نشوفها غير كتلعب كيعجبني الحال، اقسم بالله كيعجبني الحال. شحال نقول لكم البنات، غادي تقولوا هذيك كدابه، وراه القطة باقا صغيرة عملت لي pipi في la litière. راه ما يمكنش، راه مصدقه راسي. يا سعدي يا فرحي، يا سعدي يا فرحي على المأدبه ديالي، على المأدبه ديالي. وريهم حاشاكم اعزكم الله. شفتوا؟ صافي بركة. انا حيتاش البنات وري، انا البنات déjà قلت لكم يعني عندي هاد المستلزمات ديال القطوط على حسب ديك القط اللي كان عندي كحلوش، راه هي هادي déjà راه شحال فيها، ما تقولوش راه عاد شريتها. شوفوا راه فيها غير هاد الشويه هذا قديمة قديمة. هادي ديك la litière اللي كانت عندي عاد هبطتها من السطح وعملت لها هاد البانيو هذا، هاد البانيو ديال من صديق ديال كحلوش، ديال كحلوش. كنت غسلته وسبحان الله ما بغيتش نسيبو، ودابا تفاجأت انا راه كاع القطوط. دابا شحال عندي انا ديال الخبرة مع القطوط، راه ها هو ولدي راه كيسمع، ها يوبي، ها كحلوش، ها السبعة العمر 10 10 عرارة القطوط دازو عندي. عمر شي قطة من جبتها صغيرة ومشات نيشان الطواليت، يعني مشات هكا la litière. يا اختي القطو. انا كنت كنجيب القطو ديما، مثلا في كنجيبو قد هكا كيعملوا لي pipi مور الكتاره، كاكا تحت الكتاره. شوف كيعمل هكا، عقلتي يا صابر ياك على ديك القطو شنو كانوا كيعملوا لي؟ كانوا كيعملوا كاكا. الصوب كانوا كيعملوها تحت الناموسية. تحت الناموسيه، تخيلوا، تحت الفراش، مور البيبان. كنت كنجي نفتح الباب بحاشاكم كنلقى كاكا. هادي راه غريبه، هادي غريبه، هادي كلارا. كوكا حبيبه، كوكا كوكا، سلم لي على المشاهدين، غادي تولي تبان معايا. كوتشا كوتشا كوتشا. صافي قطع.